اولاد التلفزة في كلمه، شو تحب تقول؟ ما عادش فما des productions في التلفزه، ما عادش فما des émissions. فما فكرة غالطه، غالطه ياسر. كونوا ساعة التلفزة مفتوحة ديما، مفتوحة على الجميع، على المناخ الكل، وعندكم افكار حلوة برشا باش تنجموا تقعدوا ديما في ال top. الاولاد التلفزة باش نقول لهم، مش عندي ما نقول لهم، انا مازال عندي معاهم علاقة باش نقول لهم حاجه. يمكن نقول للمسؤولين نتاعهم ما تنساوش الجماعة اللي هزوا التلفزة على كتافهم قبل واللي كونوها واللي انتم توا هلكتوها.